في أوقات كتيرة بنستعجل على حاجات وبعدين لما تحصل نقول يا ريتنا صبرنا شوية. النهاردة هحكي لكم عن أرنب جميل كان دايما مستعجل، وعلشان استعجاله خسر حاجات كتير كان ممكن تفرحه. كان يا مكان ولا يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. نقول إيه يا أصحابي؟ عليه أفضل الصلاة والسلام. صح، شاطرين يا أصحابي. في غابة بعيدة جدا كان في أرنب اسمه سوكو. سوكو كان سريع جدا، بس مش برجليه وبس، بعقله كمان. يعني ما كانش بيحب يستنى ولا ثانية، حتى وهو بيسمع الحكايات من ماما ليلو كان يقول خلاص خلاص يا ماما عرفنا النهاية. وفي يوم ماما ليلو قالت له سوكو خد بالك يا حبيبي، اللي بيستعجل على طول كده دايما بيغلط. لكن طبعا يا أصحابي سوكو ضحك وقال لها يا ماما ليلو دي حكايات الكبار. وفي يوم تاني أعلن ملك الغابة عن مسابقة مين اللي يقدر يوصل الأول للنهر وياخد الجايزة. كل الحيوانات اتحمست، والقرد والسنجاب والسلحفة كمان، وحتى الفيل قرروا كلهم يشاركوا. سوكو قال بثقة دي سهلة جدا، ده أنا أسرع واحد في الغابة، وطلع يجري من غير ما يسمع التعليمات كاملة. بعد شوية الطريق اتقسم ل3 طرق. الطريق اللي على اليمين كان فيه أشجار كثيفة، والطريق اللي على الشمال كان طريق طويل بس أمان، وكان فيه طريق في النص في كوبري خشب صغنن. وسوكو طبعا قال في نفسه هاخد الكوبري أسرع حاجة، وجري يا أصحابي بأقصى سرعته. لكن أول ما حط رجله على الكوبري تك، الكوبري اتكسر وسوكو وقع في المية. فضل يصرخ ويعيط لحد ما السلحفة طلعته. السلحفة طيبة جدا يا أصحابي، وقالت له مالك يا سوكو كنت فين؟ قال لها أنا كنت عايز أسبق الكل. ضحكت وقالت له بس يا سوكو اللي كان مستعجل دلوقتي اتبل. وقعدت تساعده لحد ما طلع يا أصحابي، وفضلوا ماشيين سوا بهدوء. السلحفة كانت بطيئة قوي زي ما احنا عارفين، وسوكو زهق وقال لها انتي بتمشي بالراحة ليه كده؟ مش هنلحق الجايزة. قالت له بابتسامة اللي ماشي بهدوء يوصل بأمان. فضلوا ماشيين لحد ما وصلوا النهر مع بعض، وهناك لقوا القرد والفيل والسنجاب كمان مستنيين النتيجة. المفاجأة كانت إن اللي كسب مش اللي وصل الأول، لكن اللي قدر يوصل من غير ما يغلط أو يأذي حد هو اللي كسب، وكانت السلحفة هي اللي كسبت. سوكو وقتها نزل راسه لتحت وقال أنا كنت فاكر السرعة تكسب، بس دلوقتي عرفت إن الصبر بيكسب أكتر. ماما ليلو ابتسمت وقالت له لما رجع مش أنا قلتلك يا سوكو اللي بيستعجل بيغلط واللي يصبر يشوف الخير. ضحك سوكو وقال خلاص يا ماما ليلو المرة الجاية هفكر كويس قبل ما تسرع واجري. تعرفوا يا أصحابي ساعات الصبر مش بس إننا نستنى، لكن كمان إننا نفكر قبل ما نتصرف، واللي بيصبر ربنا دايما بيكافئه بحاجات أحلى من اللي كان متخيلها. وبكده يا حبايبي تكون حدوتة ماما ليلو النهاردة خلصت. وقبل ما أقولكوا تصبحوا على خير ما تنسوش تسمعوا حدوتة ماما ليلو كل يوم، وتفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة، وتتابعوني على المنصة اللي بتحبوا تتابعوا ماما ليلو عليها علشان يوصل لكم كل حدوتة جديدة من غير ما تفوتكم ولا واحدة. ولو حابين الحدوتة الجاية تكون باسمكم ابعتولي، ولو حابين حدوتة مخصوص ليكم بشخصيتكم الكرتونية وبالاسم اللي تختاروه
اسألوني عن الباقة المميزة وهقول لكم كل التفاصيل. أشوفكم في الحدوتة اللي جاية. تصبحوا على خير يا أصحابي.